عزيز عليا نمشي للحمام في الصباح بكري، كيعجبني ملي كيكون نقي والبشر قليل فيه بزاف، كيكون خاوي وكنعمر سطولتي دغيا، كتكون فيه غير ريحه جافيل. اما ملي كنمشي في العشية ما كاين غير ريحه الثومه، ريحه البصله، الترطيبه والحلبه وما جاورها. كنت فيما كنمشي كنلقى غير جوج عيالات، مراة، ثلاثة، كنتحمحم دغيا، كنعمر سطولتي دغيا، كنخرج دغيا، وكيبقى النهار طويل ديالي كندير فيه شلا حوايج، حتى النهار اللي غادي نمشي ليه ولقيتو خاوي كيصفر، لقيت مواليه ماشي بزاف باش حلوة. تما تشوكيت وقلت مالو غاش غيوقع ليا كاع، عادي كيف مرا كيف جوج كيف والو، غادي غير ندخل غيبداو العيالات يجيو. دخلت للحمام، قديت الامور وهزيت السطوله ودخلتهم معايا. انا ما كنجيبش معايا السطوله حيت ساكنة شوية بعيدة على الحمام، وبلا ما نبقى غادا متقله جاية متقله، كناخذ غير السطوله ديال الحمام كنغسلهم مزيان وتنقضي بهم الغرض. الحمام خاوي كيصفر، غير انا وسطولتي اللي كاينين تم. غسلت البلاصة وقاديتها وعمرت السطوله وخليتهم في الصاله الوسطانيه، ودخلت للسخون باش نسخن عظامي. شوية حتى كنسمع الهراج بحال شي حد كيهضر، قلت ها هما العيالات بداو كيجيو، ها الحمام غيبدا يعمر مزيان. بعدا شديت بلاصتي حدا الروبيني، خرجت من السخون مشيت لبلاصتي كندور عيني ما لقيت حتى شي واحد، بقى غير بوحدي في الحمام. جيت قربت للسطل باش نكب عليه شوية الماء، لقيت السطل خاوي، وماشي غير هو، السطوره كاملين خاويين. قلت ماشي مشكل، ربما دخلت الطيابه وهي اللي سمعت صوتها وهزت من السطوله غسلت بهم شي بلاصة. جريتهم عاوتاني جيلة الروبيني، عمرتهم وعاودت رديتهم لبلاصتي، دهنت الحنة وعاوتاني رجعت للسخون. غير رجعت لبلاصتي حسيت بحال تزاد معايا الزيت تما، حاسه براسي ماشي بوحدي. جيت نطلع عاوتاني على السطوله لقيتهم خاويين، ويلي هادي الثانية في المرات وانا كنعمرهم. هنا قلت صافي، نط مشيت كنجري عند السيدة اللي على برا، قلت لها اختي غير سمحي لي، قولي لي واش كتلعبي معايا ولا شنو، اولا الحمام راه مسكون. قالت لي مالكي اختي شنو وقع؟ عاودت لها شنو كاين. قالت لي والله اختي ما دخلت عندك. قلت لها وكيفاش زعما انا كنعمر السطوله وتنحطهم ندخل للسخون نرجع نلقاهم خاويين. هنا السيدة قالت لي ما يمكنش هادشي ما عمرو وقع. هنا حتى هي تخلعات وتزنقات وحسيت بها بحال الصهده شداتها. قلت لها واجي اختي معايا رانا عمرتهم قبل ما نجي، واجي شوفيهم واش عامرين ولا خاويين. منين دخلت انا وياها لقيتهم فعلا خاويين. الهزة اللي غادي نهز فيها راسي لقيتها كتموت بالضحك. انا تما تلفت، دارت بيا الدنيا، قلت صافي داك الجن اللي كان كيخوي ليا الماء واقيلا لا هو اللي ضربها، وجات هاد الهستيريه ديال الضحك، اكيد وقعت لها شي حاجة. بسم الله الرحمن الرحيم. هي ميته بالضحك وانا كنجر فيها وتنقرا في القران وكنقول لها يلا اختي خرجي، يلا اختي نخرجوا في حالنا، وهي ما قاداش تهضر. حتى قالت لي واختي والله يهديك، وها يهديك الله، غير تسناي نقول لك راكي خليتي على السطوله اللي مزيانين وهزيتي السطوله اللي مطرطقين من التحت، هما حيت كحلين وديال الجلد، هادوك السطوله القدام دوك اللي كيقولوا لهم الدلو ما كيبانوش.